رتل وزيد من منهل القرآن، وحرك نشوة الإيمان، وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة. على آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبق الإسراء إلى قوله عز وجل: وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دونه وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. تحدث هذه الأيام عن موسى عليه السلام، إن الله سبحانه وتعالى أكرمه برسالة الكتاب عليه، والكتاب هنا التوراة، فآتى الله عز وجل موسى التوراة وجعلها هدى لبني إسرائيل يهتدون بها ويستقيمون عليها، يعرفون بها الحلال والحرام وأحكام الدين. ألا تتخذوا من دونه وكيلا، أي ألا تتخذوا من دون الله عز وجل وكيلا. الوكيل هو من يكل الإنسان أموره إليه، أي من يتوكل عليه ويعتمد عليه ويلجأ إليه، فلا يتخذوا من دون الله عز وجل وكيلا يتوكلون عليه ويدعون إليه ويستعينون به، وإنما يتوكلوا على الله وحده ويستعينوا بالله وحده ويلجأوا إليه سبحانه وتعالى وحده. ثم يخاطبهم مناديا: لا ذرية من حملنا مع نوح. ذرية هنا موجودة على النداء كما قال العلماء، أي لا ذرية من حملنا مع نوح. وهذا اعتبار تدريب، لأن الله عز وجل يرسلهم إلى تلك الفئة الصالحة التي نجاها الله عز وجل مع نوح، الذين حضرهم معه في السفينة وقد كانوا آمنوا بالله سبحانه وتعالى. قال بعض العلماء النبوة هنا لبني إسرائيل خاصة، وقال آخرون أنها للناس عامة، لأن الناس جميعا من ذرية من كان مع نوح عليه السلام، سواء كان عرب أو عجم أو بني إسرائيل أو من غيرهم. وهذا هو الأرجح. فعلى هؤلاء جميعا أن يعبدوا الله وأن يوحدوه وأن يتقوا الله سبحانه وتعالى، إنه كان عبدا شكورا. فنوح عليه السلام كان عبدا صالحا مستقيما نبيا رسولا، كان كثيرا أي كثير الشكر لله عز وجل، وكل الشكر لإخوة به عظيما، وما يقول قليلا من عباده الشكور. لماذا؟ فإن الله عز وجل يحب العبد يأخذ الأقوى فيحمله عليها، ويدعو الظلمة فيحمله عليها، يكون كثير الحمد والذكر له سبحانه وتعالى. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب: لتفسدن من الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. القضاء هنا بمعنى الإخبار والإعلام. الله عز وجل أعلمهم وأخبرهم بني إسرائيل بأنهم سيفسدون في الأرض، وذلك مما يعلمه الله عز وجل في علمه الكريم الكبير. والكتاب هنا هو التوراة. وقال بعض العلماء: اللوح المحفوظ. هذا مقولة الأقرب والأصح أنه التوراة، وأعلمهم وأخبرهم بالتوراة أنهم سيفسدون في الأرض مرتين ويأتون علوا كبيرا.
الإسلام يأتي من أوامر الله عز وجل من خالفت ما جاء في التوراة من أحكام وتشريعات والعلوم بالفشل والظلم والعدوان والتكبر على الآخرين والقتل والنفاق لأعداء من آخرين من الناس. وهذه طبعا عن بني إسرائيل إنما تمكنوا وعلوا أخسروا وظلموا وبغوا والعياذ بالله ولتعلمن علوا كبيرا الأمة تدعوكم واعتداء عظيما وكبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما أي الأولى الإفسادتين قال العلماء أن هذه الإفسادة الأولى كانت بقتل زكريا عليه السلام وقال آخرون بقتل يحيى أحد أنبيائه فكان من عادة اليهود وأنبيائهم أنهم يرمون الأنبياء ويعتدون عليهم لا يتقون الله في أنبيائهم. فإذا جاء وعد أولاهما فأصلى عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد أي عاقبهم الله على إسلامهم وعلى ذنوبهم ومخالفتهم بأن بعث عليهم عبادا من عباده أصحاب قوة وشدة وبأس شديد وقوم يتبعون. قال العلماء أن المراد هنا هو داوود غير الحاضر المتكبر المتغطرس الظالم الذي دخل دولة داوود فكان موجودين العذاب فذاك من ذلك الله. الدوس هو التحرك في داخل الديار والاطلاع عليها ومعرفة فيما فيها لأن هؤلاء دخلوا إلى ديار الإسماعيلي إلى ديارهم دخلوا في بيوتهم وفي شوارعهم يكتشفوا فيه الرأي واطلعوا على كل بيت ويبحثون عن الإنسان حسب يقتلون يعني ما ضربوا أحدا وجدوه بني إسرائيل إلا قتلوه وأفنوا وعاقوا في الأرض يعني الفساد وأغلقوا من وجدوه من بني إسرائيل. فذلك خلال الديار الأحياء وأنحاء ديار بني إسرائيل. وكان وعدا مدعونا أي هذا الأمر وعدا مدعونا من الله عز وجل وقضاء مبرما من الله سبحانه وتعالى. ثم رددنا لك من الكرة عليه أن رددنا قلت الله عز وجل بني إسرائيل أجمعوا بزيادة موته وكثرة أعماله وذلك عندما عادوا إلى الله ورجعوا إلى الله سبحانه وتعالى وعلموا سبب ما هم به من الهلاك والدمار. فعند ذلك الله عز وجل وعاد إليهم قوتهم وأمدهم بالمال والبنين وأمددناكم بالمال والبنين ليجعلناكم أكثر نذيرا. قال العلماء نذيرا أكثر أمثالا وعددا. وقال آخرون أن النذير هو ما يستدعى للنذير الانتقام خالين فرده لله العزيز يعني الرجال المقاتلين الأقوياء فكان عند العزة وعلاء وقوة لسلطان بالتالي أعاد ملكهم وأعاد سلطانهم الذي ضاع وباء. ثم يأتيهم وعدا تنزيها نافعة بأن يلقوا على ما هم عليه من الخير والسلاح إن أحسنتم أحسانكم لأنفسكم وإن فعلتم خيرا وفعلتم صالحا فهذا يعود على أنفسكم أحسنتم لأنفسكم وإن أحسنتم خيرا ومتعتم بالمعاصي والأرجاء والذنوب فإن نتيجة هذه الساعة ستعود عليكم قريب لأنفسكم وهو عائد عليكم. فالله عز وجل لا تنفعه طاعة الطائعين ولا تضره معصية العاصين فمن أحسن فلنفسه ومن أساء فعليها. فإذا جاء وعد الآخرة إذا جاء وعد الإفساد الآخرة الإفساد الثاني قال العلماء أنها كانت تمر يحيى عليه السلام وتبديل نفسه ظهرا لدليل دلالة بني إسرائيل شوف الظلم والجبروت والعدوان
أن يقتل نبي ويقدم رأسه على نظر بدليل من دلائل إسرائيل يؤمنون معه الجمل حتى يتجمد من الملك وضرب عليه حتى يتجمد منه أن يقتل يحيى ويأتين رأسه بكذا نبدأ يرون ما أراد وقتل يحيى ويقدم رأسه إلى من دليل مهر الله أي ذنب أي جبروت أي خداع وأي كفر وشيء هذا الذي وقع منه بنو إسرائيل وإذا جاء بعض آخر ليتبعوا وجوهكم ويدخلوا المسجد كما ظنناه أول مرة أو ليبعثن الله عز وجل عليكم هناك رجالا أولي بأس شديد فبرئوا وجوهكم والزهد هنا ما يظهر على وجوه من علامات الذلة والمهانة والانتفاع بسبب ما أصابهم من مزائم وقتل وإيذاء وتدليل من هؤلاء القوم الذين تظاهروا. قال بعض العلماء أن الذين وجدوا من سوائد المرة الثانية لم يتبصر وقومه فدخلوا المسجد وامرتنا المسجد الأقصى وأهانوا بني إسرائيل وانتهروا كراماتهم وأعراضهم ودمروا ديارهم وذلك المسجد كما ذكرناه أول مرة الأولى والمكبروا ما علوا تكبيرا يكبروا أي يدمروا التكبير والتكبير والمراد علوا أن كل ما ملكوه وسيطروا عليه وما يدمر كل ما ملكه بني إسرائيل وكل ما سيطر عليه هؤلاء القوم وما تمكنوا منه يدمروه تدميرا. كان هذا يعني منادا كاملا لبني إسرائيل وتدميرا شاملا لهم والعياذ بالله. عسى ربكم أن يرحمكم لأن الله عز وجل يعذبهم لأنه عسى أن يرحمهم لأن أوتوا إلى الله وأن يتوبوا وأن يتعلموا من هذه الدروس فلا يفسدوا ولا يظلموا ولا يطغوا ولا يعتدوا ولكن من هذه بني إسرائيل فهذه نتيجتهم وطباعهم هذه الأمور تجري في دمائهم وفي عروقهم فلا يمكن أن يتخلوا عنه. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله والعدة من الفساد مرة ثانية بعد أن يقدم الله لكم يعيد الله عز وجل ويبعث عليكم عبادا أولي بأس شديد ويرمونكم سوء العذاب. قال العلماء وقد عاد بني إسرائيل إلى ذلك الظلم والفساد والإطلاق في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد كان اليهود بالعلم على القبائل أن يطاع وأن قريظة وبني النبي وكانت خيبر خارج المدينة وكانت فيها بلاد وكانوا يسيطرون على الاقتصاد في المدينة كان أصحاب أموال وسلاح وعذاب ورجال وكان عندهم قدرات كبيرة فكانوا أفسدوا وغلطوا وطغوا وكفروا بنبوة النبي صلى الله عليه وسلم مع أن الله أعلمهم بها في كتابه في التوراة وفي الإنجيل وفي القرآن ومع ذلك لم يكرهوا بما في التوراة بل أنكروا فسلط الله عز وجل عليهم رسوله صلى الله عليه وسلم فأبادهم وقضى عليهم وأخرجهم من المدينة ثم من خيبر وأخرجهم من مدينة العرب وقال صلى الله عليه وسلم أخرجوا المشركين من مدينة العرب. كان هذا عذاب دمر حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل في يوم واحد 700 رجل يتكلم من اليهود من بني قريظة الذين نقضوا العهد مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة الأحزاب. ذلك الذين كفروا في خيبر ومن بقي منهم في خيبر كان يدفع الجزية صادرة من المدينة. وكان هذا من إسلامهم وإمامتهم ونشر قلوبهم والعياذ بالله. ثم قال سيدتهم وأكثروا مرة أخرى في أوروبا. قال العلماء أن رب عز وجل عليه الإطلاق الذي فعله به وفعله به من هذا التسليط الإلهي الذي يسيرون به سوء العذاب.
ثم علوا وطغوا في الارض ووصلوا الى الى درجه مرضيه الى الامكانيات والقدرات ما لم يجنبوه من قبل، فضرب منهم الله الظلم والبطش والقتل والاعتداء، خاصه في بلادنا التصوير الرجال والنساء والاطفال، تدمير البيوت، تهديد الممتلكات، قطع الاشجار، تدمير كل شيء على وجه الارض، حرق الاخضر واليابس، وان هذه الامور خاطئه، فهذا مثال وعلو وخذلان يبشر بقرب نهايته باذن الله، والله عز وجل معه، لانه كلما عادوا من الفساد عاد الله عز وجل وبعث عليهم عبادا يرزقونهم سوء العذاب، وهذا الخذلان والجبروت الذي وصل الى اليهود اليوم انما هو دليل قرب نهايته باذن الله، لانه عما طريق يبعث الله عز وجل عليهم عبادا من عباده يرزقونهم سوء العذاب ويكفروا ما علوا تكفيرا ويزيدوا قدراءهم باذن الله. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، فقال صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الدين ما بلغ الليل والنهار، وما يدرك على يد الارض الا الليل والنهار. ليبلغن هذا الدين ما بلغ الليل والنهار، ولم يبقى بين غدر ولا وبر. النذر ما يبنى من النير والحجاره، والوبر ما يبنى من الانبياء، إلا دخله هذا الدين بعز عزيز أو دين مليء، عزا وعز الله به الإسلام وأهله، ودينا يدين به الكفر وأهله. هذه الدعوات وهناك كثير يوم النصر بإذن الله قادم للمسلمين، وأن المسلمين بهذا الجنة عمر قريب بإذن الله سبحانه وتعالى، وأن هذا الفساد من بني إسرائيل سيكون على أيدي رجال صالحين بإذن الله عز وجل. ويوفقهم حكمه وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. هذا عقابه في الدنيا، أما في الآخرة فإن جهنم حصيرا لهم، أي سجنا وحصرا لهم يحشرون فيه ويسجنون ويكذبون ويزادون سوء العذاب. وهذه عاملة من كفر بالله عز وجل وحاد الله ورسوله، نسأل الله عز وجل أن ينصر الإسلام ونعز المسلمين وأن يجيب اليهود واليهود والمشركين. نور في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله.